يعطيكم العافية توجيهي. احنا الحصة الماضية او بالحصص السابقة كملنا بحر الوافر، شرحنا بحر الوافر التام، طريقة كشفه، شرحنا المجذوب، طريقة كشفه. اليوم بدنا ناخذ كيف نفصل البيت الشعري، كيف نشطر الصدر عن العجز، وكيف نملأ الفراغ بكلمة مناسبة. اعطاني بيت في كلمة فاضية وبدي ابليها انا او املأ هذا الفراغ. حنبلش اول شيء كيف نشطر البيت الشعري. طبعا احنا نعرف انه بحر الوافر بيجي يا اما تام يا اما مجذوب. طب انا كيف بدي اشطر بناء على انه تام او مجذوب؟ خلينا نشوف هذا المثال. لقد حسنت بك الاوقات حتى كانك في فم الدهر ابتسام. اول نقطه بسويها يا علمي بقطع البيت الشعري. لقد حسنت بك الاوقات حتى كأنك في فم الدهر. احنا اتفقنا انه همزة الوصل تنلفظش. دهرتي سامو. طبعا انا اكيد 100% حاشتغل على كيف اكشف البحر. هنروح على المقطع الثاني والثالث والرابع، ما اجوا طويل طويل طويل، بنتقل الى الرابع السابع الثامن التاسع. هاي الرابع 5 6 هاي 7 8 9. الرابع قصير، السابع الثامن التاسع طويل طويل. اذا اتفقنا انه هذا بحر الوافر. طيب الان كيف افصل؟ شو الطريقه؟ بحكي لك. اول شيء بدك تقطع البيت الشعري، بعدين عدد مقاطع البيت الكلي حتكون فوق 20. لو جينا عديناهم 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24. اذا هي فوق 20. لازم تكون اكثر. راح احط لك خط. بعدين نذهب الى المقاطع الواقعه بين التاسع والثالث عشر. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. هي 1 2 3 4 5 6 7 8 9 من هون 10 11 12 13 لهون. تمام. بذهب الى المقاطع بحصرها، بعدين بحكي لك اختار منها هذا الشكل. وين هذا الشكل؟ هيو مباشرة بعديها افصل. تمام. بس الفصل يا علمي ما بيكون على التفعيلة، الفصل حيكون على البيت الشعري. طبعا ليش احنا اخترنا هون؟ طلعوا يعني بما اخترنا هذا الشكل. لو اجينا نقطع التفعيلات هتطلع عندك مفعلة مفعلة، هي طلعت فعول. كم من هون؟ مفاعلة فعول. اذا هون الشطر. بس ما باجي وبقطع التفعيلة، انا هدفي افصل البيت الشعري. حرجع اقرأ بحيث اوقف لحد هون. لقد حسنت بك الاوقات حتى لعند وقفت لعند حتى. اذا الشطر حيكون هون. اذا هذا الصدر وهذا العجز. هلا في امتحان لما يكون دوائر، اذا كان امتحان دوائر حيكون حاطط لك الخيارات انه مثلا عند اوقات، عند حتى، عند بك، او ممكن يجي يحكي لك اوقا ويحط لك التاء لحالها. انا طلعت معي زي هيك. في حال كان الامتحان كتابي، لا، يا اما بتحط الشخطة على البيت نفسه، يا اما بترجع تكتب البيت وتحط الصدر لحال وتحط العجز لحال. ناخذ مثال ثاني. فسقيا للمدارس من رياض لنا قد انبتت منكم زهورا. فسقيا للمدارس من رياض لنا قد أنبتت منكم زهورا. الثاني الثالث الرابع طويل طويل طويل. إذا أنا بشتغل على بحر الوافر. حاجة بدي أفصل. أعد المقاطع 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 23. إذا أنا بشتغل على الوافر التام. كيف بدي أفصل؟ روح على المقاطع من 9 ل 13. هي 4 5 6 7 8 هي 9 10 11 12 13. خذ هذا الشكل هيو. إذا بدي أفصل لهون يعني. طب لو أجي أحدد التفعيلة حتطلع لك مفاعلة هيها فعول. مفاعلة
فعول. إذا أنا يا علمي بدي أرجع أقرأ لحد ما أوصل عند هذا المقطع. سقيا للمدارس من رياض. إذا لهون بشطر. وصلت؟ هذا إذا كانت تام. طب إذا كان مجزوء نفس الطريقة، بس بحكي لك عدد مقاطع البيت الشعري تكون أقل من 20 أو 20، يعني يا 20 يا أقل من 20. بنروح على المقاطع من 8 إلى 10، يعني 8 9 10. نأخذ أول مقطع طويل ونفصل بعده مباشرة. طلع أرقت لذكر موقعها فحن لذكرها القلب. الثاني والثالث والرابع ما اجى طويل طويل طويل. اذا احنا حكينا بحر الوافر له طرق ثانيه. بنروح على المقطع الرابع، هي 1 2 3 هي 4 5 6 هي 7 8 9. الرابع اجى قصير، السابع طويل، الثامن التاسع قصير قصير برضه. هاي من طرق كشف بحر الوافر اذا احنا بعدنا بنشتغل على الوافر. طيب بدنا نشطر الان. عد المقاطع 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19. هو حكى عن 20 او اقل. وعلى فكره مبين هاي حجم التفعيلات. المقاطع اقل من هذا. بعد ما طلعت عندي اقل من 20 بروح حكالي من المقطع الثامن الى العاشر. 1 2 3 4 5 6 7 هي 8 9 10. عند اول مقطع قصير طويل نفصل بعده مباشره. لو فصلنا حتطلع عندك مفاعلة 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 مفاعلة. إذا أنا بدي أرجع أقرأ لهون. تعال أقرأها. أرقت لذكر موقعها. إذا لهون بشطر. هاي طريقة الفصل. الآن طبعا عشان أطمنك إحنا افصل البيت الشعري. شفت في عندك تمرين في الكتاب نفس الأبيات اللي في الكتاب. أغلب الحالات كل الأمثلة اللي في الوزارة كان نفس المثال ونفس الشيء. ضع دائرة، يعني إذا الطالب كان حافظهم وفر على نفسه. طب إذا ما كان حافظهم برضه يرجع على هاي الطريقة. ضع دائرة حول رمز الإجابة صحيحة ليستقيم الوزن والمعنى. طبعا أنا بكرة في الامتحان حيكون عندك أكثر من بحر. أنت عشان تعرف كيف تقطع ولا يصير تحل دائما قطع الشطر اللي ما في كلمات ناقصة. زي هذا مثلا بحكي فهل ترى كالجمال له صواب. هيطلع عندك مفاعلة مفاعلة فعول. إذا أنا بشتغل على بحر الوافر التام. الآن شو تساوي؟ بدك تمسك كلمة تحطها في الفراغ وتقطع. تمام؟ لو حطينا كلمة المشكلة بتصير ويسأل في المشكلة. ما بدي أكمل. ليش يا علمي؟ إحنا عندنا معروف بالعروض إذا طلع عندك 3 مقاطع قصيرة ورا بعض حلك غلط. إذا كلمة المشكلة خطأ. أرجع كلمة المشكلة وبحذفها. هذا باخذ منه وقت، لكن لو الطالب كان حافظهم بيوفر على نفسه. نيجي نحط كلمة الموضوع نفس الشيء. ويسأل في الموضوع ذو صواب. نيجي نقطع. طبعا نيجي على المقطع الثاني الثالث الرابع مش طويل طويل طويل. بروح على الطريقة الثانية باخذ الرابع هيو خامس سادس السابع. بعدين باخذ الثامن والتاسع. هلا بحكي لك إذا كان المقطع الرابع قصير السابع حيكون طويل، بس الثامن والتاسع لازم يكون قصار أو سابع ثامن تاسع كله طويل. أنا عندي الثامن قصير والتاسع طويل. إذا مش الوافر مش ضابطة معي. إذا كلمة الموضوع خطأ فأجي بشطبها. بدخل الآن كلمة الحوادث. ويسأل في الحوادث ذو صواب. هي الرابع هي السابع هي الثامن هي التاسع. الرابع الثامن التاسع قصير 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 والسابع طويل. هاي طريقة من طريقة كشف بحر الوافر. إذا أنا ضبطت معي كلمات الحوادث خلاص أحط لي الحوادث وبكتفي. ما راح يحاسبك على التقطيع لأنه أنا لو قطعتها هتطلع مفاعلة فعول. وباقي الدوائر على نفس هذا النمط. حلوهم إذا ما عرفتوا كيف تواصلوا معي أنا بوضح لكم.